يروح يسوفري يخدم شهر عام، المهم يجي بيانفستي وريتورن ترافاي. كانت ليكونومي تاع تكوت اكستراوردينار، كانت مزدهره، كانت مليحه تكوت. سيتي كيك شوز دو تري جولي. ابري سي لا فراكتور، سي لو شوماج، اليأس، الهربه. سوف كي بو كاينش خدمه. كيس كون فا فار؟ اون اي اونتوري دو مونتاني. واش راح يدير لو جون هنا؟ داير ميم ديبلومي قاعد، ميم ديبلومي ليسونسي كاين اللي يخدم للحجره. سي تيريبل كمان. سي ان كوشمار. والأكثر إثارة للغيظ والتحفظ أنه لم تنشأ خلية أزمة لبحث المعضلة التي تعيشها تكوت ولمنع الشباب من التوجه إلى مهنة الحجارة، فلا وزير ولا والي ولا مير ولا مسؤول حذر من هذه المهن أو سعى حتى لا يواصل الناس في طلبها. المشكل في الناس اللي قادرين يقوموا بالشباب هذا وما همش قايمين. هذا هو السؤال المطروح. انا جامي شفت الوالي ولا مسؤول كبير جا لهنا لتكوت وشاف الشوارع وشاف الشعب وهضر معهم. سيري يا خويا، روح سيري، ما تجينيش انا في سياره خاصه. روح سيري وتشوف. ما نعرفوا كل كيف هكذا. كي المسؤول الكبير كي الصغير ما نعرف، ما عن بالهمش. انا ما عن باليش، انا ما فهمتش. في الوقت الثوره كانوا لي بارون تاعنا مدوا صدورهم للمي، وفي الوقت هذا لاجونس تاعنا يتمد صدورها للميتي، ومؤخر ما يكون ما يطلب ولا يستنى الدوله ديالو راح يخدم. لا فان كونت مرض، لا غالب الناس كل تمرض. في الوقت هذا حبيت نقول لك حاجه. ماتوا فراخ في العالم، داروا اليرت تاع لا غريب افيار. سلت فراخ ماتوا، سلت حلالف في المكسيك داروهم عليهم اليرت. مات 80 واحد من تكوت، واحد ما هضر عليهم. ولا لو تكوتيا ارخص من الزوج. سعال تورم في الرئتين هو مستخلص ما وصل إليه الطبيب من تشخيص، ويكون وقع تلك الكلمات على المريض المصاب باهتراء الكلى صعبا للغاية. وعندما يرددها ويؤكدها الطبيب الذي يفترض دائما أن نتأمل فيه شفاء من مرضنا، يجعلها وكأنها المطرقة التي تدمر وتهوي على كل بصيص أمل في الشفاء من المرض. لا سيليكوز، لا ديستركسيون، احتراق تاع لي بومون ميتين، سي فيني. يسعل، ممكن السخانه ما كانش يسعل، ينهج شويه كي يدير نيفور، كي يمشي كي يجري كي يطلع عقبه زيسكاليي. نقص المناعه اللي يجي من هذاك المشكل، يولي الانسان معرض لميكروبات عديده تلك لي بنوموكوك، يولي عنده بنوموني. Ou bien le bacille de coque, c'est surtout le bacille de coque, la tuberculose. وتوصلنا حتى عندنا يعني des enfants, des jeunes qui ont une tuberculose ماشي غير في les poumons برك. عندهم une tuberculose pas uniquement au niveau des poumons. On a découvert chez nous des tuberculoses au niveau du cerveau, des reins et des os, العمود الفقري surtout. Donc راهي سلسله السيليكوز تان ديبار، اون اريف ا دوتر بروبليم. ولا السيليكوز ما تحكمش يونيكمون في لي بومون. لا سيليس، البروبليم تاع لا سيليس ما تحكمش يونيكمون في لي بومون، تحكم ثاني في المفاصل. في المفاصل اسمهم الله ونا دي روماتيزم، سي سورتو لا بوليارتيت روماتويد، لا بي ار، وين التريتمون تاعي صعب جدا ولي تري دولوروز، فيها الالم كبير. يعني السيليكوز تشمل لاتنت نتاع لي بومون، مرض نتاع الجهاز التنفسي، واجهزه اخرى مثل المفاصل ولا الجهاز الهضمي.
وبيان الجهاز الداخلي لي زورمون لي مالادي اندوكرينيان. كانوا اللي يخرجوا لي بالسكر، كان اللي يخرج بمرض السكر، اخرين هكا اخرين هكا. متفرعه. يقول طبيب القرية الذي عرف الكثير من المصابين والمرضى أن حال محترفي مهنة صقل الحجارة كحال الذي يشقى ويعمل بكد ليحصل على أموال كثيرة ينفقها في علاج نفسه ولا تكاد تكفيه. قال لي واحد الشان، قال لي انتوما حنا السيليكوز ما عندهاش دواء، بصح تعطيونا في الدوايات، ديروا لنا اوردونونس. قلت له لا تقدر تتحمل النهجه تاعك والسطر، ما نديرلكش اوردونونس. قلت انا عمري ما كنت كنداوي لك السيليكوز تاعك، قلت عندي النهجه ندير لك الدواء تاع النهجه. يعني سي دي تريتمون سيمبتوماتيك، اون اسي دو بريزيرفي لو مالاد، نحافظوا عليه في النيفو اللي راه ما يكملش. لا قدرنا نقصوا شويه، لا قدرنا، مي سي ديفيسيل. وزيد يعني لا ريبونس تاع الاجسام تختلف، قادر نعطيك دواء ينفعك مليح، هذا شويه هذاك زيرو على حساب الاجسام. مي عموما السيليكوز تريتمون نو، سي با لا بان دو ريفي. دي جون سون بارتي جوسكا تونس. Ces gens-là, actuellement, ils sont tous morts. ما كان دواء لا في تونس لا في les États-Unis لا في تكوت لا في l'Afrique. ولا السيليكوز n'est pas une maladie spécifique de تكوت، ماشي هو تكوت، سي لو نومبر. عاد سميناها personnellement de serial killer. C'est une maladie qui tue des jeunes de 18 à 30 ans. Un profil spécial. Jeune 18-30 ans يخدم الحجرة تيومر. C'est un véritable serial killer. بالعربية je ne sais pas comment. En français c'est tueur en série, mais le traitement non, je suis désolé. متأسف bien sûr, ça me fait mal parce que أنا ماذا بيا المرض اللي يدخل عندنا عندي ولا عند السبيسياليست ماذا بيا يرتاح. C'est notre but, mais c'est pas facile de l'avoir. بديت مونيفري ساعة نخدم ساعة مريح، خدمت واحد الشهر، روحت أنا تكوت أنا هذه الشناورة، روحت أنا الشناورة، ريحت واحد شهرين ولا 3، ومن بعد رجعت عند وليد عمي، خدمت مونيفري ساعة نطاي ساعة مونيفري، ساعة نطاي ساعة مونيفري، شوية طلعني للبونسي، طلعني بونسي هاي رجلي مونيفري، قست هاد تلفون شوية النهار الأول ضربت بالماشينة رجلي، بونسيت ساعة، قلت له أنا ما نبونسيش، بقى مونيفري يا خويا، ما لقيتش غبار هذا. شوية حيت الغبار هذا، رجعت عند خويا خدمت في الشفا في الجزائر بليدة، خدمت مع اخرين منا مش منورة، خدمت واحد شهرين ولا 3 ولا زدت رحت، حتى ما بقاش انا في البلاصة، خلاص الخدمة من واحد نرجع عند واحد، ومن بعد رجعت عند خويا نخدم مع خويا، نخدم روحت ما شفناش الراديوات نتاعنا، ضربنا عليها ونروحوا للطبيب، خلاص درنا الدواء خلاص، قولوا ماشي حجرة، ماشي ليطاش هذا، وماشي شوية رجعت للبرج، خدمنا ومن بعد قالوا الحجرة هذه تمرض، انا بعد حسيت جيت كيف دير هاك صدري تبلوكا، من ثم قلت لخويا لازم نروح لفيريفي، الطبيب قال لي فيك شويه لطاش، اختار اخرين يقول لك السهول ماشي هذاك، شويه لطاش هذوك كيتنحاو بالدواوات، يتنحاو يساعد واحد روحو، خلاص كملت مع خويا مونيفري،
جاب واحد يبونسي مونيفري نزل حجرات هو يبني خلاص. خدمت واحد شهر ونص، دات لي الكحة هذيك. رحت ديريكت الطبيب دارني الورقة قال لي روح تدخل السبيطار، قلت له ما ندخلش. روحت هنا في الليل حكمت لي الكحة هذيك، والله ما درت رقد في عيني. يا سيد الرخا يا سيد الرخا يا سيد الفرحة لالا يا سيد الرخا يا سيد يا سيد الرخا يا سيد يما يا سيد الرخا يا سيد يا سيد الرخا يا سيد يا سيد الرخا يا سيد. الهلاك بسبب مهنة صقل الحجارة ليس جديدا على سكان هذه المدينة، ولكن من خلال تجوالنا وحديثنا مع عدد من المواطنين اكتشفنا أن عدد الذين فارقوا الحياة بسبب هذه المهنة عرف تصاعدا خطيرا منذ بدء استخدام أقراص القطع لديسك، التي عاكف العديد على استخدامها في قطع الحجارة لأنها أسرع وأدق من القطع باستخدام المطرقة. والأخطر من هذا كله هو أن من يستعملها حاليا لا يهمه أن يضع قناعا للوقاية من تطاير ذرات الحجر. ما فهمت واش يمر فينا، ما فهمت الديسك، ما فهمت الغبار، الطباب عد ما فهموش. يقول لك السيليكوز ما كاينين اخرين يرتاح تيتسويت، كاينين اخرين يطيحوا ديريكت. اسكو الديسك ولا الغبره اللي راه يدير شي هذا، حنا باغيين نعرفوا. كاين ناس يقول لك الديسك وكاين ناس اللي يقول لك الحجره. معليش بصح كيما قلت لك قبيله تبدا لك من لي بومون بعد تولي ما عندكش مناعه، يولي قادر يحكم الكونسير ما تناسب الكونسير. بصح حنا هنا الطبيب النهار كيما نقولوا الطبيب كيخرج لك الاخر سيرتيفيكا دي سي يكتب لك ديريكتومون سيليكوز. بصح اسكو صح سيليكوز ولا لا؟ واحد ما على باليش دوك لي بومون تاعو مرض باينين، واحد جامي مرض بالسيليكوز ومات وتقول لي سيليكوز، بالك لي بومون تاعو صحاح. ماتوا ناس عندنا دي جون مات اري كاردياك ويقول لك سيليكوز. حنا ماناش قاريين ما على بالناش اسكو بصح لاري كاردياك هذه تجي من السيليكوز. قال لك الديسك تسير ولي ديسك تاع لاشين فيها من لا ماتيري تاع لاميوت، وكاين اللي يقولوا الحجره فيها البرودوي هذوك اللي ياكل الريه هذا. مازال الى حد الساعه نقول الطباء دي سبيسياليست يشخصوا المرضى اسكو تاع الديسك يجي من الاخر المرض هذا ولا من الحجره. قبل كانوا الاولاد يخدموا بلو مارتو لو بوران بلي سيستيم كلاسيك، يعني المارتو والمنقار، ما كانوش يمرضوا بهذه الطريقه هذه. من بعد ظهر له ديسك، وانا بون العمق ما على باليش باسكو جو سوي كلينيسيان، يعني الطبيب ميديسين جينيرال كلينيسيان، ما ندخلش العمق، ما شو با سبيسياليست. بون مي جوبسيرف لاحظ مثلا باللي الاولين اللي خدموا بلو مارتو لو بيورا ومن بعد لحقوا معاهم اللي يخدموا بلو ديسك مازالوا ملاح، مازالوا صحاح، مازالوا حيين. حكيت مع دي جون كاين اللي يقول لي حكيم نحرق 50 ديسك في لا جورني، 50 ديسك في النهار. ماشي 50 ديسك هذا يعني بغيت تموت قبل الوقت ولا كيفاش؟ قال لي الديسك لي فراجيل عاد ما كاوش صوليد كيما الاول، يعني ما يخدم له طرف صايب ولا يخلص. il arrive à utiliser 50 ديسك 50 في النهار، سو كاتاستروف. يولي السبب يعني بالنسبه لي كوم جينيراليست كوم كلينيسيان مجمل ما بين الحجره في حد ذاتها والديسك. بوركوا با باسكو كي تدخل الديسك اللي بداو الناس تموت اون سيري، بداو يموتوا بارلو شاك سومان. جو كرو وصلنا واحد السمانه 5 مور في السمانه، 5 في السمانه. الديسك يوتيليزي اون غرون نومبر، يعني بعدد كبير جدا. ولو ديسك عنده زوج مفعول، زوج دو زيفي.
اولا يرحي الحجره ان تولي غبره الترا ميكروسكوبيك، دونك تدخل لو بومون الى ابعد حد في لي بومون، وفي نفس الوقت لا ماتيير تاع بيسك في شاك كارطون تاع لو ديسك تلقى فيها ان تيكي نو توشي با، ما تمسش. ما معنى ما تمسش؟ يعني مؤذي غير باللمس، ومكتوب فيه ما ترقدش في لا ميم شومبر وين كاين لو ديسك. يعني لي برودوي شيميك تاع لو ديسك il se déplace عبر الهواء. apparemment des spécialistes ont fait des analyses d'un disque. La conclusion, le disque ولا خاطئ، قال الحجرة برك لا سيليس وحدها. Dans les deux cas, moi personnellement je m'en fous.